ها هاي هيك صدق كذي. بلقيس بلقيس خوش بلقيس ويا وجع القصيدة حين تلمسها الأنامل. تضحكين وياي لو وياي؟ صباح الخير صباح الخير يا أطول النخلات في أرض البصرة. صباح الخير. إيه افتهمنا صباح الخير. افتهمنا صباح الخير. شيء الله ايش قد حلو. أنا حلو أدري بروحي حلو. هيا شنو جاي تباوعي؟ جايتي من اللي أمس بالليل لليوم ما نمتي؟ عيونك شنو طالعة كأنك قونية مال بحر. احكي. اي هسه فد شوية. بس خليني انشر هذا المنشور عافية الله يخليك. المنشور اللي ينشر وجهك ان شاء الله. اقول لك شنو راح نتريق لايكات وتعليقات ونشرب شير. ايش بيك انت؟ مرحب والله، ايش بيك؟ هاي ايش بيك؟ ما جاي يشوفني جاي انشر. شنو جاي تنشرين؟ من شهر انت وتنشرين؟ اقول لك انت باوعي لي من تحكي وياك، احترميني زوجك انا الرجال قوامون على النساء، هذه النت منين اجى وراح بالكم انتم. هاي ايش بيك؟ بس هاي عافية شوية صغيرة. خلي انشر، اقول لك انت ليش ما تتطور وتنفتح على العالم؟ اخفي، انا زوجها، ما ايش بيك انت؟ قومي سوي ريوق. يابا اذا مستعجل روح سوي لك ريوق. شلون؟ استغفر الله. اذا مستعجل روح اسوي لك ريوق. هاي انا غايبي مرتي تقول لي هيك واقول لك بلقيس واطول النخلات. لا والله انت سحفه يابسة. يا الله حبيتك يا اطول النخلات بارض يا بد الرحي.